مين بتريد؟ عارف، عارف، في خبر مو منيح بنوب. فهميني شو صار على مهلك. خير، شو في عمي أنور؟ 3 رجال اجوا لعنا على البيت وقال بدهم يانا نطلع منه. شو هالحكي هذا؟ امرأة. بابا أنا ما بقى قادر أعيش مع هالخوف أكثر من هيك. يومياً 6:45 المساء على MTV.